طلباتكم كميات كبيرة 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 جدا جدا جدا، لدرجة تجاوز عدد الطلبات اللي انتم طلبتوها بس بال Black Friday أكثر من 1,000,000 طلب، 1,000,000، أكثر من 1,000,000. وش سويتوا انتو؟ العمل هنا جالس يشتغل 24 ساعة كل يوم، حتى يوم الجمعة، من وقت ال Black Friday وهم يشتغلون على مدار الساعة بس عشان يلبون كل الطلبات والأشياء. كم تقولون طب طلباتنا وش صار عليها؟ تخيلوا ان شركات الشحن جالسة ترفض، تقول خلاص يا جولي شيك ما نقدر. أقوى شركة شحن استيعابيتها أو قدرتها الاستيعابية في اليوم 30,000 order، وجولي شيك جايب لهم 1,000,000. شلون؟ وش تبونهم يسوون؟ فتخيلوا ان شركات الشحن كلها، مع ان جولي شيك يعني جالسة تستخدمها او تشغلها باكثر من 95% من قدرتها الاستيعابية، ومع كذا صارت شركات الشحن ترفض. وش تتوقعون سووا عشان يقدرون يوصلوا لكم طلباتكم؟ والا لو جلسوا ينتظرون شركات الشحن بيقعدون يمكن شهرين، 3، 6 شهور، ما راح يقدر يغطون كل العدد. لا، ولسه العدد قاعد يزيد يزيد يزيد، يعني بيقفلون الملايين. سويتوا؟ تخيلوا جولي شيك راحوا واستأجروا 10 طيارات خاصة بوينغ 747. مو بس كذا، حجزوا مسار جوي، لأن في عدد معين من الطيارات اللي توصل عبر المسار الجوي السعودي، وأخذوا يعني تصريح عشان ال landing وعشان التخليص الجمركي، وعشان يعني لو يفتحون شركة طيران مرة واحدة أبرك لهم من قوة الضغط اللي صار عليهم. وتخيل يا دوب 10 طيارات عشان بس تشيل البضاعة وتنقلها، عشان يقدرون يلحقون شركات الشحن. خلاص ما عاد يقدرون، و10 طيارات ويلا بتكفي. ايش سويتوا؟ انتم مستوعبين 1,000,000 order اسبوع؟ اكثر من 1,000,000 order اسبوع، يعني هذه ميزانية دولة. wow. اقول لكم شيء ثاني يعني يروع اكثر، سناب. حسب اخر الاخبار اللي وصلتني من جولي شيك ان اقوى اعلان صار في الحملة هو اعلاني، فعشان كذا لازم اعلمكم، لان كل اللي عندي شروا عشاني. فاول شيء صدق صدق مره شكرا، انتم مره لخمتوني، مره صدمتوني. ما ادري، انا من بكره بفتح جولي شيك لي لحالي، دام انتم يعني سويتوا كل هذا الشيء. ما ادري، انا من بكره بصير تاجره. ايش هذا يا جماعه؟ ايش الفن هذا؟ ما ادري صراحه، يعني شو اقول، تعبر. الارقام اللي جالسه اشوفها كذا تمسك راسك، يصدعك راسك. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله صدق تبارك الله. هذا طلب مين؟ اللي طالب الجاكيت التيفاني، ترى طلبك بيوصلك ان شاء الله ذا اليومين، وطالبة هذا الجاكيت مقاس large، بيوصلك اليوم ان شاء الله. الحين نشوف قاعد نعبي كرتونك. سالتهم وش اكثر اعلان جاب لكم تفاعل في ال social media، قالوا الاعلان حق البنت اللي يقول شباب بنات تخفيضات 80%، اللي هي ريجل عبد الله. طبعا. نحن بفريق عمل جولي شيك طبعا نشكر ثقة العملاء اللي كانت فوق المتوقع، وعدد الطلبات اللي فاق كل التوقعات بحملة جولي شيك الأخيرة ب Black Friday. لذلك تم استئجار 10 طائرات خاصة charter 747 لتأمين توصيل.